هسه نجي على الميديكيشن. هنا أنا من ضمن الاسسمنت اللي احنا حنسويها للبيشنت هي عندنا الميديكيشن. يقولنا if one or more appropriate remedies have been tried without success, failed medication, then refer for further investigation. نفس البوينت بكل المحاضرات. إذا احنا عرفنا أن المريض أخذ قبلنا علاج وكان هذا العلاج مثل علاج احنا حنعطيه اياه وفشل، قال انه ما اشتغل عنده، فبهاي البوينت احنا لازم نسوي ريفيرال. نيجي هسه على البارت 2 من الميديكيشن اللي هو الدراج انديوسد كف، اللي هي الادويه اللي تطلع الكف، وها نفس المثال انا شرحته بالفيديو السابق اللي هو دراج انديوسد كف، اللي هم منهم الاي سي اي او الانجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيتورز مثل ليزينابريل، اناليبريل، كابتوبريل وغيرهم cause a dry cough in approximately 20% of treated patients. يعني الدراي كف اللي تسببه عائلة ال ACE ما يحدث بكل اللي ياخذون ال ACE، إنما ب20% من اللي ياخذون ال ACE و especially الwomen، خاصة النساء. ال patients may develop the cough within days of starting treatment or after a period of a few weeks or even months. طبعا يقول هذه القحة تظهر ب20% منهم من المرضى ياخذون ال ACE especially قلنا الومن، ممكن تظهر بعد أيام، ممكن تظهر بعد أسابيع، ممكن تظهر بعد أشهر. refer and suggest alternative اللي هم الانجيوتنسين 2 receptor antagonist اللي هم الفازاتان، لوزارتان، كانديسارتان اللي هم الارابس prefer. طبعا احنا مثل ما وضحت لكم انه ببساطة انا عندي الانجيوتنسين 1 حتى يتحول الى انجيوتنسين 2، فاني لازم يجيني انجيوتنسين زين converting enzyme. اوكي، هذا راح يحول ال1 الى 2. طبعا يرافق تحول ال1 الى 2 تكسر بمادة البراديكينين اللي هي قلنا من الكيميكال ميدياتورز اللي تسبب لنا كف وغيرها، تحسس بكف. المهم، فلما اجي اني حغلق خلينا نغير اللون، اغلق الاي سي اي، فراح امنع تحول ال1 الى 2، هذا 2 ما يصير. بالتالي هذا البراديكينين اللي كان يطلع مع يعني التحول ويتكسر، صار راح يصير بيه بدل ما يتكسر راح يتراكم، فمن يتراكم راح يسوي لنا شنو persistent dry cough، يعني dry cough على طول. فقلنا لما يجونا patients ومن الquestions اعرف انهم ياخذون كابوتين او ياخذ مثلا اللي هو من ادوية الاي سي اي وصار له فترة عليها، ومع بداية أو مع وقت من أخذ هذه الأدوية صار عنده كف، هنا قلنا مو إحنا نقول له هاك عوف هذا الدواء أخذ هذا، أخذ لوزارتان، ما فيش كلام زي كده، ممنوع. إنما أنا أقول له إنه أنت إذا صدق هاي القحة مأثرة على حياتك وتتأذيك ومن تنصاب بعد بإنفلونزا أو نزلة برد تأذيك كلش، اقترح على الدكتور مالتك إنه هو يقترح لك بديل أفضل وما يسبب لنا هاي الحالة. وبالتالي هو الدكتور إذا شاف فعلا إنه الكف ده يأثر على جودة حياة المريض فممكن يحوله من ال ACE إلى الأرابس. أوكي، بهيج حالة احنا نحل. المهم مو احنا اللي نغير العلاج، لان اكو بعض الاشخاص يجتهدون هي اكيد مو يصير حيعطي اربس خلينا نعطي اربس، ماكو كلام. الكارديو احنا منا علاقة به، هذا لازم الا طبيب مختص، لان ممكن ما يحوله اربس، ممكن يشوفه اصلا هو مثلا لاو مانجمنت ما دا يسوي انه إدارة جيدة العلاجة أو حياته، فممكن أصلا يقترح عليه غير علاج أصلا، فهنا لازم ريفيرال. هذه points of referral احنا غالبها عرجنا عليها، اللي هي الكف اللاستنج أكثر من 2 إلى 3 أسبوع، هذا يعني يكاد يصبح نقطة ثابتة عندنا بغالب الأنواع. الكف associated with significant fever, malaise or feeling of being unwell، الحالة الكحة المرتبطة بأنه أكو سخونة وتعب وشعور عام بالنحول. distressing cough in frail older people اللي هو الكحة الكلش قوية أو المتعبة اللي بالأشخاص الكبار بالعمر أو اللي ضعيفين البنية. concern about comorbidities such as diabetes or heart disease، وهذا بسبب عدة أشياء، بسبب إن ذول patient مثل ما لاحظنا ممكن تطلع عندهم الفروثي سبيوتم اللي هي تدل على يعني large problem، أو ممكن إنه هو ياخذ أدوية تتقاطع مع مثل ACE مع الحالات اللي إحنا عندنا إياها، أو ممكن إنه شنو أدوية اللي أني أنطيه إياه ككف ريميديز من ضمنها أشياء تأثر على حياتهم. فذاتس واي إنه إحنا لما هيك عندنا cases بس إنه refer. سبيوتم إذا كان purulent سبيوتم من COPD rusty or blood stain. السبيوتم هل إذا كان watery أو thick، وإذا thick هل colored أو لا، والcolored وش النوع أو غيره. فقلنا إذا كان السبيوتم colored وصاحبه فد disease مثل COPD أو كان أكو بيه دم، فهذا لابد رفضه.
قلنا الهيموبتايسز اللي هو البلاد انسبيوتم، هذا أكيد referral. chest pain, shortness of breath, الويزنج، ذولي كلهم قلنا أيضا بلا جدال referral. الووبين كف أو الكروب قلنا الاختناق أو السعال الديكي. الريكرنت نكتشولار كف لما يصير أكو تكرار بحالة الكف اللي يجينا بالليل. suspected adverse drug reaction ال ACE inhibitors بحالة إنه هو أخذ المريض قبل علاج وفشل أو ما أخذ أدوية ACE. بعد شنو عندنا؟ After a series of a question, the pharmacist should be in the position to decide whether treatment or referral is the best option. بعد ما أخذت من ذولي كلهم الكيسات، إذا أكو دم، إذا أكو اختناق، ضيق بالتنفس، قحة قوية، قحة بالليل، أدوية، patient ضعيف البنية أو مريض، عند يعني هاي الأمور كلها صار لها القحة كلش فترة طويلة حتكمل شهر تقريبا، هذه كلها point of referral. عدا عن ذوي البوينت كلهم اللي هم فئة كلش كبيرة من المرضى هذولا of course OTC. نرجع على treatment time scale. يقولنا depending on the length of time the patient has had the cough and once the pharmacist has recommended an appropriate treatment, the patient should see their doctor 2 to 3 weeks after the cough started if it has not improvement or sooner if it is getting worse. يقولنا اعتمادا على طول المدة مالت البيشنت اللي هو عد هي الكاف and once the pharmacist has recommended، ومن الوقت اللي بلش الصيدلاني ينطيه علاج حيحسب المريض أسبوعين إلى 3 من بداية الكاف. إذا ما تحسنت الأعراض فهنا أو صارت أسوأ بعد فترة قريبة فهنا لازم يراجع الدكتور. إذن هذا هو التايم سكيل مالتنا بالنسبة للكاف. نجي هسه على المانجمنت. شلون راح نسوي مانجمنت؟ هسه احنا بعد ما عرفنا الأنواع وطرحنا الأسئلة والأسئلة الكافية حتى نعرف إذا أكو يعني further diseases أو أكو أشياء ثانية، ووصلنا للخلاصة إنه البيشنت هذا referral، فراح الدكتور اللي إحنا حندز عليه، أو إنه هذا البيشنت هو OTC. فهنا راح نجي شلون راح نسوي له مانجمنت، شنو الأوبشنز اللي عندنا وهذه الأوبشنز كيف راح نعطيها. أول شيء عندنا اللي هو non drug measures، اللي هي الأشياء اللي ما تحتوي على نقدر نقول active ingredients. وبهالحالة عندنا أول شيء الدموسنس من اسمها الملطفات. يعني شنو الملطفات؟ يعني non-medicated lozenges may reduce cough by decreasing throat irritation. يقولنا الأدوية اللي هي مثل ما ناقشناها بالمحاضرات السابقة، اللوزنجز اللي قلنا هي هذا المسقول الأغلبسس تريبسلز وغيرها may reduce cough. شلون حتخفف الكف؟ by decreasing the throat irritation. بكل بساطة هي مو قلنا حتحفز السلايفة، وهي أصلا بطبيعتها تحتوي على مواد مثل الهاني والليمون وغيرها. هاي المواد حتمتزج تبلل المنطقة مالت الحلق، فهذا الإريتيشن اللي موجود بيها يخف، فالكف تتحسن. يعني نفس الكونسبت اللي هناك كانت حتى بالمحاضرة السابقة هي يعني تكاد تكون نفسها. يقولون demulcent may contain ingredients such as honey, lemon or glycerol. ممكن تحتوي على عسل وليمون وغليسرول وغيرهم من المواد. They are thought to coat the pharyngeal mucosa, soothing inflammation and reducing irritation, and can be used to treat both productive and non-productive coughs. يقولون إنه هم يعتقد إنهم يغلفون الفرنجيال ميوكوزا، منطقة الفرنجية، الحنجرة والحلق وغيرها. زين soothing inflammation راح ينعمون مكان الالتهاب، بالتالي يقللون الإريتيشن أو التحسس، وبالتالي هذا راح يساعد على إنه يعالج أو يحسن كلا النوعين، سواء كانت برودكتيف كف سواء كانت دراي كف، الحالتين حتتحسن. يعني اللي راح يسأل الديموسنت أنطي الدراي لو للويت الاثنيناتهم، لأن هي ما تعتمد على ميكانيزم تخص الكوز، هي قاعدة بس أكو انفلاميشن تشيو، أكو irritated tissue، هي حتغلفه تلطفه، بالتالي الإريتيشن مع الأتموسفير أو المحيط أو الإير أو الكذا حيقل، بالتالي تقل الكف. That's it. يعني هذه هي الميكانيزم، هي localized و external، يعني ما قاعدة يصير بها فد أشياء تتقاطع مع ميكانيزم أو receptors أو كذا، بحيث to ask myself this question it's for dry or for wet. يعني فاهمين شلون؟ زين. They are usually harmless and cheap and have a useful placebo effect. طبعا هم كلش ما بيهم أذى ورخيصين أيضا، ويعني يعطون بلاسيبو افكت حلو. يعني البيشنت يعني يحس نفسه ماخذ علاج، فأي شخص ما دام شال تشيس وبيه أدوية الموضوع تمام.
أهم شيء أكو أدوية بالموضوع. They can be used for any type of cough مثل ما ذكرت أي نوع. They consider to be safe in children and pregnant women. ها نقطة كلش مهمة، حتى الأطفال حتى النساء الحوامل. I can give it to them but should not be given to children under 3 years of age because of the risk of choking. If recommended, they should be given 3 to 4 times daily. هنا شنو عندنا ايش يقول انه احنا ما راح ننطي ال should not be given للاطفال تحت 3 سنوات، نخاف من انه يختنقون بيها. يعني يبلع هالطفل وهو حنجرته صغيرة وهذه الستريبس كبيرة فيختنق بيها وبالتالي تطلع عندنا problems. فاحنا ننطيها للأطفال نعم، لكن مو الأطفال دون 3 سنوات. وفي حال نطيناها قلنا متى نطي أكثر من 3 إلى 4 مرات باليوم. هسه نيجي على هاي البوينت الحلوة. يقول general advice to patient with cough and cold is to increase the fluid intake. الفلويد intake magic، يعني بأي common cold flu إذا كانت الكف حتى وحدها الفلويد intake كلش مفيدة. حنشوف تحديدا جماعة الويت كف الفلويد intake هذا مو خيار، هذا فشي لازم يزيدوه، لأنه السبيوتم مرات ما يطلع، لأنه حرفيا السبيوتم هو يحتاج ماء بالكونسستنسي مالته أو بالتركيبة. فإذا ماكو ماء أنا ما أشرب ماء، لأنه بس نايمة بالفراش أو ما أنا متعاجزة أشرب ماء أو فهذا السبيوتم كلش حيجف، بالتالي يلتصق بالجدران مال اللنج، بالتالي ما يطلع برا. فشرب الماء فشي كلش مهم لجماعة الويت والدراي على سواء، ولكن الويت بعد أكثر راح يفيدهم ويساعد على طرح البلغم خارج الجسم. non-prescription medication. نجي هسه على هذه النوس. يقول the evidence to support the use of cough suppressant and expectorant to relieve symptom is not strong, but some patients find them helpful. يقول حقيقة الدليل القاطع اللي يقول إنه الكف suppressant بالنسبة للدراي كف أو الإكسبكتورنت بالنسبة للويت كف حتتحسن حالة الكف هو مو كلش قوي. يعني غالب الدراجز أو الكومبينيشنز اللي تجينا هي actually not different than a placebo، يعني ما تفرق عن إحنا ما منطين شيء، لكن تبقى إنه بعض المرضى بين مريض ومريض يقول أشوف عليها فرق، فإحنا بالتالي ننطيها يعني على مود قناعات المريض وعلى مود حتى لو كان أكو تأثير جدا بسيط هم لا بأس، تأثير جدا بسيط أحسن من ماكو تأثير على الإطلاق. هنا يقولنا in short term acute condition the amount of sugar in cough medicine is relatively unimportant. Nevertheless, many diabetic patients may prefer sugar-free product, as will many other customers who wish to reduce sugar intake for themselves and their children, and many such products are now available. يقول بالنسبة الشجر الموجود بالدراج هذه عموما، يعني مجموعة الكف ريميديز عموما راح تعتبر كمية قليلة، يعني بالدوز الوحدة البيشنت يعني ما حياخذ ذيك الكمية الكلش معتبرة. مع ذلك انه غالب المرضى مالت الديابيتيك او ذول اللي مسوين دايت او اللي يخافون على اطفالهم من الدنتال كاريز وغيرها، فهذول ممكن يفضلون انه ما بي شجر، يعني ما يفضلون السيرابس اللي هي تكون مثلا 80% 70% شجر، يفضلون تكون شجر فري سيراب. طبعا الآن أصبحت أكو أوبشنز مثل هيك شيء سواء حتى على مستوى اللوزنجز وحتى على مستوى السيرابس، فممكن تكون بدائل لهذا النوع من المرضى. هسه نيجي على الفئتين مالت العلاج اللي هو عندنا أول شيء الأنتي تاسيف، وبعد الأنتي تاسيف عندنا الإكسبكتورنت عند الميوكوليتيك. حتى نقسم التريتمنت مالتي، أنا عندي التريتمنت مالت الكف عندي تو سايد. هسه احنا عندنا كف، عندنا دراي وعندنا ويت. فالتريتمنت مالت دراي احنا نسميه الانتي تاسف. اما التريتمنت مالت الويت فاحنا حنسميه شنو؟ نسميه الميوكوليتيك اند اكسبكتورنت. الميوكوليتيك اند اكسبكتورنت. زين نيجي على النوع الاول اللي هو الدراي والانتي تاسف. هذا الانتي تاسيف اللي احنا نسميها ايضا نسميها بالكف سبرسنس، اللي هي مثل ما قلنا حتروح بالمدلة اوبلنجاتا تسدنا الكف سنتر، زين، فتسد مركز الكف، فتسوي سبرشن من الابي، يعني من الابي تسد اليال للكف، زين، فبالتالي الكف ريفلكس تتوقف. يقولنا الامثله عليها هو الكوداين، ملك الابيوز، الفولو كوداين هذا هم بي ابيوز،
والدكستروميثورفان هم هذا بيئة، بس طبعا الدكستروميثورفان هو أمن واحد بيهم وأكثر واحد شيوعا. لا هو يعتبر ديريفاتيف من الكوداين، لكن مبي الباد سايد افكت مالت الكوداين يعني مو بس على مستوى الادكشن، انما الكوداين مو بس ادكشن او هاي السمعة سهلة ادكشن، الكوداين بي سايد افكت اخرى، انه ممكن حتى يثبط التنفس. للعلم المرضى اللي يموتون من الجرعة الزائدة مال الكوداين ما يموت، يعني برأيكم ليش يموت؟ او اللي ياخذ اوفر دوز مال الكوداين شلون يموت؟ يموت مختنق. نعم يموت مختنق. شلون يموت مختنق؟ الكوداين كوبيويد من يروح يسد يعني بالسي ان اس، يروح يسد لنا الكف سنتر، يسد وياه، لان هما واحد بصف الثاني او واحد جوا الثاني، يسد وياه الريسبيراتوري سنتر. يعني شنو؟ يعني يسد الجهاز المركز مال التنفس، يعني عندنا مركز الكف ومركز التنفس. فهذا من وراء السبريشن بالاوفر دوز ايش راح يصير عندنا؟ تمام، هذا السبريشن يؤدي الى انه يختنق المريض بعد الريسبيراتوري يعني سيستم ما يشتغل عنده، ما يقدر يتنفس، يموت سوفيستيكيتد، يموت مختنق. فهذه من يعني الطريقة اللي إذا متسائلين ليش يموت البيشنت من الأوفر دوز مال الكوداين، هي مو شغل التوكسيسيتي وعدد الدوز وكذا، لا مو بس هيك، إنما شيء يتعلق أيضا إنه هو يموت، اقروها يعني أو اقرأ عنها، يموت مختنق. أما الدكستروميثورفان فعلموا كثير أشياء متعلقة بالكوداين، والكوداين صدق يخبل يعني. بالبداية هو أول ما صنعوه وكان طفرة بعالم الكف، يعني تأخذه منه أنت تطب منه، وبعدين وراها تصير أشياء ثانية بنفسيتك وحياتك، وراها تدمن يعني. فورا فترة وقفوه وسحبوه واعتبروه حتى يعني إلا POM ولا مو POM، يعني قصة طويلة. المهم بيساد افكت قلنا ثانية عدا الإدمان وغيرها من الأمور، مثل كونستيبيشن، ومثل ما قلنا إنه ممكن يسبب ضيق بالتنفس بالهاي دوزز وغيرها. فسوينا واحد ألطف اللي هو ديريفاتيف من عنده، مبي الباد سايد افكت مال الكوداين كأدكشن، وكذلك ك constipation and other side effects اللي هو الدكستروميثورفان، بس حتى تعرفون القصة شلون صارت. are use it for dry cough، يستعملون للقحة جافة. Although all three may be effective, dextromethorphan and volcodeine have lower risk of constipation and dependence developing. يقول إن مع ذلك الثلاثة هم فعالين، لكن أأمن اثنين نقدر نقول منهم هم الفولكودين والدكستروميثورفان، وأأمن واحد بعد هو الدكستروميثورفان من ناحية إنه خطر الإمساك، لأن الإمساك مالته كلش قوي، بالإضافة للديبندنس أو الإدمان. In addition, both volcodeine and codeine can cause drowsiness, whether dextromethorphan is non-sedating in most people. يقول لنا بالإضافة إلى ذلك إنه كل من الكوداين والفولكودين يسببون لنا دوار لأن يعبرون CNS، بينما دextromethorphan ما يسبب لنا sedating بغالب المرضى. إذا مثل ما لاحظنا إنه أحبب واحد أفضل واحد بيهم هو الدكستروميثورفان، راح نشوفها بكثير من الشرابات، أحدها الإكسكاف مال بايونير اللي هو يعني شوفوا كلش شائع بالشتاء، ويمكن ولا بيت بالعراق هو ما بيه. قروا الباكيتات إكسكاف مال بايونير دكستروميثورفان. نجي هنا عندنا الكوداين. The FDA recommended that the use of codeine containing cough medicine should be contraindicated in children younger than 18 years. ال FDA صرحت يعني شو نقول بشكل قاطع إن الكوداين containing cough medicine، الأدوية تحتوي على الكوداين لأغراض علاج الكف، هذه يجب أن تكون contraindicated، مو caution أنطيها، لا contraindicated جملة وتفصيلا، لا تعطى في الأطفال أو اليافعين الأقل من 18 سنة. side effect even at OTC dose، ركزوا لي على هاي الكلمة، even at OTC dose، حتى لو نطيناه من ضمن الجرعة اللي بالضبط اللي يحتاجها المريض. codeine can cause constipation، ايش راح يسبب لنا إمساك. and at high doses respiratory depression، وبالجرعة العالية ممكن يسبب لنا شنو؟ تثبيط بالجهاز التنفسي. مثل ما وضحت لكم إنه حتى البيشنتس مالت الأوفردوز يموتون من وراء الاختناق بسبب respiratory suppression أو respiratory depression. Therefore, it is best avoided in patients with impaired respiratory function like asthma. يقولوا بالتالي من الأفضل تجنبها بالمرضى اللي عندهم impaired function مثل الأزمة، اللي هم أصلا أكو مشكلة عندهم بالتنفس، وأجي أنا أثبط له التنفس فشوية أسوي عنده خلل. مع ذلك يقول لنا in practice is very rarely observed and does not
preclude the use of cough suppressant in asthmatic patients. يقول مع ذلك إنه هالنقطة مو كلش نشوفها، يعني هي نقطة theoretical صحيحة، لكن بنجي للبراكتيكال أو نجي للواقع العملي ما نشوفها بشكل واضح فكرة تأثيرها على التنفس بالنسبة للأزماتيك patient. وهالشي طبعا يشمل كل الأنتيتسف. يعني يقول notes codeine is well known as a drug of abuse and sales must be refused because of knowledge or likelihood of abuse. نقطة كلش مهمة، راح تشوفون مدمنين بحياتكم جزء بقد شعر راسكم، لازم أبدا ونهائيا ما تخضع للمدمن، يعني أنت ما تعرف هذا المدمن وما تعرف تفاصيل حياته، راح يكذبون عليكم يوم بوصفة، يوم بدموع، يوم بكلمات، يوم بأشكال ألوان، جايب لك السيدلار، جايب لك الشراب مالته، جايب لك غيرها من الأدوية اللي هو ياخذها، وتعال هذا أني الدواء مالتي وأني راح أموت إذا ما أخذه والدكتور كتب لي. وهو ماكو هيك شيء، يعني هو أصلا الكف مثل ما يعرف هي self limiting، فهو حتى لو أخذها الفترة ياخذها فترة ويقطعها، هو ما يظل عليها عمره كله. هاي من بوينت ثانية، أرجوكم ما تنحنون أو ما تغيرون أبدا هذا المبدأ. ليش؟ أنا دائما أقولها، أنت من تنطي مو بس الكوداين، إحنا عندنا كثير أدوية يصير لها abuse. أنت من تنطي المدمن، أنت ما تعرف هذا المدمن راح يفقد وعيه، إيش راح يروح يسوي؟ هذا المدمن ممكن هو فقد وعيه أو صار عنده drowsiness أو يعني إيفوريا، صعد السيارة راح سوى حادث قتل أسرة كاملة، أو قتل نفسه، أو راح سرق بيت، أو اعتدى على أحد ما، أو سوى شيء. فالسبب هو مو هو، السبب أنت، لأن أنت قبلت تنطيه وأنت تعرف أنه هالشي خطير. فنركز على أنه فكرة راح تشوفون كمية كبيرة من الناس يتفننون حرفيا، فن الإلحاح بطلب هاي الأدوية. مع ذلك احنا يكون فننا أقوى بالرد، إنه بحذر وبهدوء، مو بصياح وعركة وكذا. ما عدنا العلاج، لا أنا أخذته من هذاك المكان وخلاص انقطع. والله بالنظام الجديد مال تحديث الأدوية شو سحبوهم كلهم من عندنا، وبعد ما نعرف الله كريم شو وقت تتوفر مرة ثانية. المهم مو بالصياح ومو كذا، إنه غالبهم ممكن يكون مسلحين أو ممكن يكون عندهم شيء ممكن يأذوكم، فانتبهوا شوية على هاي النقطة. Dextromethorphan generally is considered non-sedating and has fewer side effects and thought to have a low potential for abuse. Its use should be avoided in children younger than 12 years. والدوز مالتها تكون 10-20 ملغرام كل 4 ساعات أو 30 ملغرام كل 6 إلى 8 ساعات، بماكسيموم دوز هي 120 ملغرام للدي. طبعا شنو هنا يقول لنا الدكستروميثورفان الحباب الكيوت هو غالبا يعتبر نون سيديتنج، ما يسبب نعاس، وعنده كلش أعراض قليلة مقارنة بالعائلة اللي هو مشتق منها مال الكوداين. to have a low potential for abuse، وكذلك عنده يعني نسبة بسيطة من الابيوز، ولكن مع ذلك هم يجون يابيوزون عليه انه ياخذ high doses حتى يحصل هيك اسم euphoric action. المهم it is use should be avoided بالchildren، لازم اني اتجنبه. عرفنا الكوداين ما يصل ل 18 تحت 18، بينما ديكستراميثورفان ما يصل تحت 12 سنة. وهاي هي الجرعة مالته 10 إلى 20 كل 4 ساعات أو 30 كل 6 إلى 8 ساعات، على أن ما نتجاوز 120 ملغرام لليوم. عندنا من الأشياء الأخرى اللي هي الفولكودين والدايفنهايدرامين اللي تدخل هنا which is one of sedating antihistamine. هذه هي كلها ضمن تعتبر الأشياء اللي تثبط الكف وبالتالي الدراي كف تحديدا، وبالتالي تحسنه. هسه كملنا الجزء الخاص بالانتيتسف اللي هو الجزء المرتبط بالدراي كف. هسه نيجي على الجزء الخاص بالويت كف اللي هم الميوكوليتيك اند اكسبكتورانت، واللي هم كاسم ميوكوليتيك اند اكسبكتورانت يبينون متشابهين، وهم حقيقة كنت ريزولت متشابهين. يعني بالنهاية أنا ميوكوليتيك اكسبكتورانت حطلع لي البلغم برا الجسم، النهاية مالتهم واحدة، بس الديفينيت ميكانيزم اللي يشتغلون بها تختلف. يعني الاكسبكتورانت مثلا شلون تشتغل المقشعات عن الميوكوليتيك المذيبات؟ المقشعات تعمل على أساس هذا مو سبيوتم، تروح تسحب ماء من اللانج بحيث شنو هذا المحتوى المائي مال السبيوتم يزيد، فصار حجمه أكبر، فيحفز الأيرويز إنه تطلعه برا، فيصير له إكسبوليشن يطلع برا الجسم. إذن هتزيد المحتوى المائي ويسوي إريتيشن بسيط لللايننج ميوكوزا مال البرونكاي، وبالتالي تطلع السبيوتم هذا يكبر حجمه ويطلع برا الجسم ويسهل خروجه. زي الميوكوليتيك لا، هاي الميوكوليتيك تروح على التركيبة مال الميوكس نفسه، تروح تكسر البوند مالته، فيصير كلش لوزي ووتري، وبالتالي يصير ايزي تو اكسبل.
هاي هي الفكرة، إنه كتحصيل حاصل نعم اثنيناتهم بالنهاية يطلع الميوكس برا الجسم، لكن الشغل مالتهم أو الديفينيت ميكانيزم هي اللي تختلف. زين. which are used for wet cough اللي هو مثل ما قلنا يستخدمون الويت كاف. عندنا أول وأشهر النوع هو الجليسرال جواكوليت، وأيضا يطلق عليه اسم الجوافنسين، اللي هو which is the only FDA approved OTC expectorant. هذا هو الاكسبكتورانت الوحيد اللي مصرح من قبل FDA كاكسبكتورانت. ركزوا لي لأنه هسه البرومهكسين حنجي عليه، هذا ترى ميوكوليتيك. هذا الجوافنسين أو الجليسرال جواكوليت هذا اكسبكتورانت، هو الوحيد المصرح على FDA. المهم جرعته قد تجي جرعة 200 إلى 400 كل 4 ساعات بماكسيموم 2.4 جرام للدي، وبالأطفال 6 إلى 12 سنة تكون 100 إلى 200 كل 4 ساعات بماكسيموم 1.2. حتى بالحفظ مالتها سهلة 2.4 1.2 200 إلى 400 100 إلى 200، يعني هيش تقدرون تحفظوها بكل سهولة وتقدرون تستخدموها بحياتكم اليومية. نيجي على برومهكسين اللي هو برومهكسين is mucolytic used in the treatment of respiratory disorder associated with productive cough. It is usually given orally in dose of 8 to 16 milligram 3 times daily. يقول برومهكسين هو mucolytic، يستخدم بعلاج respiratory disorder المرتبطة بإنتاج الكف اللي تكون wet. It is usually given orally، أكيد ينطي orally in dose of 8 إلى 16 ملغرام 3 مرات باليوم. ممكن أنطي 8، ممكن حتى أنطي 10، ممكن أنطي 15 أو 16، المهم ملغرام 3 times a day. المهم 1 by 3 هو هاي نقطة كلش مهمة. قد 1 by 2 1 by 3 احنا لازم نسوي بهيش حالات بالنسبة للميكوليتيك والاكسبكترنت نسوي فول كفرج، يعني بحيث تشمل الهول داي حتى شنو أنا أقدر أسوي sustained management all the day بحيث أبقي الميوكس watery ولوزي وبحيث easy to expel. زين. هسه نيجي على ال additional constituents. أكو فد constituent إضافية على هذول عددناهم، الكوداين والدكستروميثورفان والبرومهكسين والجوافنسين. عندنا الثيوفيلين، وانتو كلكم سامعين بالثيوفيلين اللي هو من هو برونكودايليتر، طبعا من الدراجز اللي تكون عندها low therapeutic index، ويقول it is available in some OTC products but is best avoided because patient requiring medication to help with shortness of breath or wheeze are best referred. يقول طبعا الثيوفيلين راح نشوفها بكثير من ال OTC remedies، واحدة منهم هو انه جاي مثلا الثيوفيلين مع الجليسرال جواكوليت بالاكسديل مثلا. لكن يقول لو انت صدق وصلت لهيج مرحلة انه انت المفروض تنطيه يعني الشخص، فيفضل هذا الشخص تسوي له ريفيرال. لانه انت شلون اخترت هذا الاو تي سي ميديكيشن؟ قلت له هو عنده ويت كف ويا شورتنس اوف بريث، واحنا اخذنا شورتنس اوف بريث هي من ضمن البوينت اوف ريفيرال، فيفضل لو انه جاك بيشنت تلاحظ انه صدق عنده شورتنس اوف بريث فانت تسوي له ريفيرال افضل يعني. لكن اذا كانت لا فشي ضيق تنفس بسيط مع ويت كف ممكن تنطيها، لكن لو كان لا ويزنج او كروب او غيرها فلا، هنا best is to refer. يجي هنا عندنا السمباثومايمتكس، رجعونا مرة أخرى. هنا ما حتشوفوني أفصل بيهم لأن احنا سبق وفصلنا بيهم بالكولد أند فلو، راح يصير شيء كلش ممل إنه أنا كل شوية أعيد نفس الكلام، فحتى ما أعيد وأزعجكم بنفس الكلام. فالسمباثومايمتك اتفقنا إنه هي تحاكي شغل الجهاز السمباثيك، وبالتالي راح تشتغل كيف فكرة الفايت أند فلايت نفسها، تحفز شكو شيء يحفز السمباثيك سيستم، من اسمه سمباثومايمتك محاكيات الجهاز السمباثاوي، اللي هو مثلا عليهم السيدوافيدرين والفينيلفرين. These are commonly included in cough and cold remedies for their bronchodilator and decongestant actions. يقول هذول هم بشكل شائع يتضمنون الcommon cold remedies بسبب شنو؟ تأثيرهم كبرونكودايليتر، لأنه حيشتغلون مثل سمباثيك، توسع القصبات وتسوي vasoconstriction فتزيل الاحتقان. انتبهوا هنا برونكودايليتر هي تسوي للقصبات باللانج زين الهوائية هي تسوي دايليشن، بينما للأوعية الدموية هي تسوي كونسنتراكشن. فهاي انتبهوا، هذه برونكودايليتر، هذه كان انه يسوي decongestion هي تسوي vasoconstriction، فقلنا حسب decongestant effect. زين بعد شنو عندنا؟ يقول they may be useful if the patient has blocked nose as well as cough. حتساعد إذا البيشنت كان عنده احتقان بالأنف يرافق هذا الاحتقان عندنا cough. But they can increase the blood pressure, stimulate the heart, and alter diabetic control.
therefore they are not recommended for patient with coronary artery disease like angina, myocardial infarction, hypertension, diabetes mellitus, and hyperthyroidism, raised level of thyroid hormone, increase adrenal receptor sensitivity, and hence put patient at more risk of cardiac effects if sympathomimetic are used. نفس النقطة نصا احنا سبق واخذناها بالكومن كولد اللي هي انه شنو هما مثلهم مثل السمباثيتك سيستم راح يحفزون يعني الهارت وبالتالي يزيدون الضغط وبالتالي حيأثروا لي على جماعة القلب. أيضا يحفزون البيتا ريسبتور الموجودة بالليفر قلنا فيأثرون على جماعة الديابيتك، وأيضا حيزيدون يعني جماعة الهايبرثايروديزم قلنا عندهم مشكلة بالتاكيكارديا الناتجة من زيادة إفراز الثايروكسين. ففكرة إنه أنا أنطي سمباثوميمتك فشي يرفع عند الضغط ويزيد عندك تحصل حاصل التاكيكارديا شيء جدا سيء، لأنه هي مو بس كسمباثوميمتك مو بس راح تزيد التاكيكارديا عنده، لا اكو اشياء ثانيه حتزيد مثلا تحسس الادرينال ريسبتر فبصير عندها احساس اعلى بهذا الشيء. ايضا حتحط المريض بخطر اكثر للكاردياك ايفنتس كسمباثوميمتك دراج. زين، فهاي النقاط احنا سبق وكلها ناقشناها وحكينا عنها بالتفصيل، فلا داعي لتكرارها، تلاقوها بالبارت هذا ارجعوا له مال كومن كولد حتى شنو انتوا تقعد عندكم مواضيع ثابته، فلا داعي للتكرار. نجي هنا للسيديتنج انتيهستامين اللي هم دايفينهايدرامين، كلورفينرامين etc. which may be added to antitussive. Combination with expectorant is illogical and they are effective especially if the dry cough is disturbed to sleep. طبعا السيديتنج انتيهستامين احنا نميل انه احنا ننطيها مع جماعة الدراي كف. ليش؟ لانه هو ابو دراي كف هو عنده اريتيشن، فمن حجي انضيف شيء انتيهستامين راح يستبل عنده الهستامين، بالتالي اي الرجي ما الرجي واشياء مرتبطه بها واريتيشن وانفلاميشن حثبطها. في حين نتجنبه مع جماعه الويت كاف. ليش؟ نرجع لللوجيك. اني الويت كاف هي شنو الفكره؟ الويت كاف اني عندي سبيوتم محبوس عندي باللانج، اني اريد اما اكسره اما ازيد المحتوى المائي مالته واطلعه برا. زين، يعني معناها كتحصل حاصل اني اريد اطلعه برا عن طريق زياده المحتوى المائي، يعني الترطيب، اكو رطوبه بالموضوع، راح يصير اكو ووتر بالموضوع. زين، منها احنا اذا نتذكر بالمحاضره السابقه ايش حكينا عن الانتيهستامين؟ قلنا زغلول النشفه. نشفه يعني شنو؟ يعني تنشف لي السكريشن. زين، هسه انت اقف على جهه، يعني انت تريد تنشف السكريشن لو تريد تطلعها برا، فهنا هذا يعرف بالطب بالانتاجونايزنج، يعني اني انطي تريتمنت وبدون وعي مني بالميكانيزم انطي تريتمنت ثاني عكسه بالشغل، فما كنسل ايش ذا، يعني واحد حيلغي الشغل الثاني وبالتالي المريض المسكين ما حيستفاد من العلاج. فانلوجيك تو جيف الانتاهيستامين مع الاكسبكتورنت، انه هذه حتجفف وهذه بنفس الوقت او عندها فتيج تاثير كتجفيف، وهذه بنفس الوقت حتزيد المحتوى المائي، ف one antagonize each other. لكن بالدراي كاف حتكون very effective، لانه مثل ما نعرف انه الدراي كاف هي فشي اساسا irritation بالميوكوزا، فاي شيء حيثبط هذا الاريتيشن يقعد اللي الكف هذه وبالتالي يحسنها. زين، يقول لنا they are not recommended for patient with glaucoma or prostate hypertrophy. أيضا ناقشناها بالcommon cold. ليش؟ قلنا لأنه من ضمن شغلهم يعني الطبيعي إنما أنا حنطي السيداتينج انتيهستامين عندهم anticholinergic، فقلنا أول شيء حسوي الزغللة بسبب ارتفاع ضغط العين، وحسوي urinary retention احتباس بالسوائل، وعفوا احتباس باليورين. فهذا مين جاي من الكونستركشن ده يصير السفنكتر مالت البلدر، بالتالي جماعة البروستيت عندهم أصلا enlargement بالبروستيت ده تضغط على السفنكتر هذه، فيصير عنده أصلا هو بلا كل شيء ده يصير عنده تقطير بالتبول. أجي أني أنطيفة شيء أنتي كونرجيك راح يزيد شنو الموضوع سوءا، فنتجنبهم بمن بالجلوكوما والبروستيت hypertrophy. Not non-sedating antihistamine are less effective for cough. أو طبعا non-sedating اللي هم جماعة second generation لوراتيدين وديسلوراتيدين وغيرها هي أقل فعالية من السيداتينج للكف. لهذا نلاحظ الأكثر شيء سيداتينج، يعني هو يسألون إذا هي سيداتينج بيها anticholinergic action وهي بيها drowsiness وكذا، ليش دائما يخلوها بالكف ريميديز؟ لأنه حقيقة من نجي على الكف ركزوا لي، مو الكومن كولد مو الفلو، الكف ريميديز، فهي فعاليتها أقل بس بالكف مو بكلهم. زين نجي عندنا هسه restriction on the use of cough and cold medicine in children، اللي هي شنية؟ اللي هي يعني شو نقول حدودي بإعطاء الكف and cold remedies بالchildren. Children under 6 years should not be given OTC cough and cold
medicine containing the listed ingredient in table 1. هنا قلنا هذه المواد الموجودة بهاي التيبل أي طفل تحت 6 سنوات أني ما أنطيه إياه ك OTC. رجاء مو تشوفون دكتور كاتبها تقلبون على راس الدنيا، هذه ك OTC إحنا بالصيدلية ما ننطيها المفروض للأعمار اللي تحت 6 سنوات. تمام، اللي هم منهم هاي القائمة children. أول شي عندنا برومفينرامين والكلورفينرامين، الدايفنهايدرامين، الدوكسيلامين، البروميثازين، الترايبروليدين، ذولا كأنتي هيستامين. أيضا عندنا الدكستروميثورفان أو الفولكودين ككف سبرسنت، الجوافنسين كإكسبكتورانت، والفينيلفرين والسيدوفيدرين والإفيدرين والأكسيميتازين والإكزالوميتازينين الكديكوندرسنت. يعني حرفيا كله، يعني تقريبا غالبهم، يعني أو خلينا نقول 80% من الأدوية اللي تنطي لهيج أشياء احنا نستثنيها تحت عمر 6 سنوات. they are not OTC. Children not be given more than 1 cup or cold preparation at a time because different brands may contain the same active ingredients. يعني من أنا طالبة كلش أحب هاي النقطة لأهميتها، وفعلا بالواقع الطبي هاي تمركروا لياها بالمحاضرة مالتكم. يقول لك الأطفال مفروض إنه إحنا ما نعطيهم أكثر من كف أو كولد واحد. ليش؟ لأن غالب الكف أند كولد ريميديز تحتوي على نفس المكونات. يعني أعطيكم مثال، يعطي شراب كولدين اللي هو شنو مكوناته؟ باراسيتامول وأنتي هيستامين، ينطي معاه باراسيتول تحاميل، فهو يسميه شراب كولدين. آخر مرة قاري مكونات الكولدين يعني من كان دا يتدرب هيك على السريع، ووراه مشت سنين فما شيكه وبيطي وياه باراسيتامول. زين هذا ب 120 ملغ، مثلا هو انطى 120 ملغ، صارت على الطفل تقريبا 250، والمفروض الماكسيمم دوز بعمره مثلا 120. فهذا يعتبر هنا نطى يعني 2 drugs الداخله. هذا مثال يعني مو بس على الكف ريميديز. او يجي مثلا شو يطي مثلا تسليت وينطي وياه مثلا كولدين، نفس الفكره، راح يعطي 2 بيهم أنتي هيستامين، هذا بي أنتي هيستامين وهذا بي أنتي هيستامين يأذي، وهكذا. يعني ما يقرأ المكونات مال كف ريميديز بعناية وجرعها، وبالتالي يخلط بيناتهم. عندكم مثلا ينطي شراب 1 2 3 مثلا وحب كونجستال، وما يدروا اثنيناتهم نفس المكونات مع اختلاف طبعا الدوزز يعني، وهكذا. او شراب 1 2 3 كونجستال، هنا جريمه لانه اثنيناتهم تقريبا نفس المكونات على حسب البراند. طبعا اكو تزيد مكون تقلل مكون، تزيد جرعه تقلل جرعه، عموما لكن اثنيناتهم نفس المكون، فياخذ اوفر دوز. يعني المفروض ياخذ 5 سي سي صارت عليه 10 سي سي، وهكذا. فيفضل نعطي 1 كف ريميديز لانه غالبا هم يتقاطعون بالمكونات. ففكره انه اسوي دوز رجيم صح لهم لانه هم فيكس الدوز، يعني كذا شيء بواحد حتكون كلش صعبة. فكف ريميديز واحد صحيح أفضل من 2 أو أكثر، ممكن تحدث بيناتهم يعني تداخل أو زيادة بالجرعة أو غيرها. فال OTC cough and cold medicine can be considered for children aged 6 to 12 years after basic principle of best care have been tried, but the treatment should be restricted to 5 days or less. يقولنا انه بالنسبة للتريتمنت تايمز كلماتنا، فهو المفروض الأعمار من 6 إلى 12 سنة حيكون 5 أيام أو أقل. بعد ما احنا اعطينا أفضل شيء عندنا، إذا 5 أيام أو أقل ما تحسن مفروض ريفيرال. هسه عندنا هنا هذه كلش أحبها هذه النقاط، لأنه كلش تفرق بحد ذاتها. هذه إذا سويناها تعتبر 70% من العلاج، لأن مثل ما قلنا غالب العلاجات ذكرناها هي not different so much than placebo، يعني مو كلهم غالبهم. وبالتالي شنو؟ بالتالي هاي الفكرة انه مالت اعطاء الادويه لازم ما تكون احنا بس احنا نعتمد عليها، لازم نعطي اللي هي non pharmacological advices، النصائح الثانيه اللي تعزز من تحسين حاله المريض، اللي هي شنو هي current advice to treating cold and coughs in children include giving flutes، حكينا شنو السبب، treating fever and pain with paracetamol or ibuprofen اذا اكو سخونه او اكو الم احنا لازم نعطي analgesic او antibiotic. The use of saline drop to loosen dry nasal secretion or help stuffy noise in young children and babies. قلنا أمن خيار مدام احنا لوكزيميتازون اكزاميتازون فلينفرين كلها بنقدر احنا نعطيها، فحنعطي القطرات أو البخاخات مال السلاين حتى نسوي بها غسل للأنف، وبالتالي نحسن المجرى التنفسي والاحتقان. Simple cough mixture containing demulcent, for example glycerine and syrup, can have soothing effect by coating the throat and relieving the irritation which cause the cough. يقول لنا أيضا
إعطاء simple cough mixture اللي هي تحتوي دماسنت، نطفد شراب خفيف لطيف يحتوي على فد شي ملطف مثلا ليمون، عسل، جليسيرين. هاي فكرة وقلنا حتنعم هذا ال inflamed or irritated tissue أو mucosa، وبالتالي تحسن من ال irritation، وبالتالي تحسن من الكف كتحصيل حاصل. A child over the age of 1 may also be held by warm drink of lemon and honey. If cough as a result of viral infection does not go after 2 weeks, doctor should be consulted. يقول إنه الطفل إذا كان عمره يعني سنة تقريبا، فهنا نقدر إحنا نسوي له ليمون وعسل دافي وننطيه إياه، نفس الفكرة دموسنت، كأنه إذا نعطيه لوزنجز ذايبة حرفيا يعني، حتى تلطف له الحلق، وبالتالي شنو تعمل كملطفة لهذا الانفليمد أو الإيريتيتد تيشيو، وبالتالي شنو تحسن عند الحالة. وفي حال استمرت مع كل هاي البراكتس احنا مسوي هذا قصدناه بالبست care have been tried، هذا معنى best care، أفضل عناية قدمنا له من هاي النصائح كلها مطبقيها معاها مثلا كف ريميديز وما تحسن خلال أسبوعين، فلازم يشوف طبيب. طبعا بهيك تكون المحاضرة خلصت، لكن مثل تعرفون بالنسبة لمحاضرات بغداد يكون بيها اكو further reading اللي هي تحكي عن الدوزز. هاي ما بيها شرح، انتم تعرفون الدوزز انا شو بدي اشرح لك، يعني مجرد اقراها هذا اللي اقدر اسويه، لان هي حفظ يعني بالنهاية الدوزز. لكن احنا ممكن نسأل نفسنا الطرق لحفظها. مثلا عندنا الانتي تسف دوز ار مثلا الأدولت 25 ملغرام كل 4 ساعات ماكسيموم 150. التشيلدرن من 6 إلى 12 سنة 5 إلى 12.5 ملغرام كل 4 ساعات ماكسيموم 75. وهكذا بالنسبة لبقية الأدوية. هنا نقطة حابة أذكرها اللي هي إن view of problem associated with theophylline and the availability of wide range of alternative treatment, it would seem best not to recommend any theophylline containing OTC products. يقول لأن الثيوفيلين يتميز بلاو مارجن اوف سيفتي او لاو ثيرابيوتيك اندكس، يعني معناها مالت الويندو، هذه الويندو اللي هي المسافة بين المينيموم effective concentration والمينيموم toxic concentration كلش قريبة، بالتالي أنا مجرد أعطائه هيجي بجرعة أعلى تدخلي toxicity. ف that's why يقول إنه أنا يفضل لو إنه عرفت إن البيشنت عندها ضغط تنفس أوكي وما كان قوي وقررت تضيف شيء، يعني يفضل تخلي آخر خيار أشياء تحتوي على الثيوفيلين يفضل. زين عرفنا السبب ليش، إنه هو low therapeutic index drug وعنده problems كثيرة. The reason behind restriction on the use of cough and cold medicine children are شفتوا هاي الليست الطويلة اللي قبل شوي أخذناها مال إنه تحت 6 سنوات شنو لازم أنطيهم. فيقول شنو السبب اللي إحنا هذا الكم من الأدوية إحنا ما ننطي الأطفال تحت 6 سنوات OTC. أول شيء children under age of 6 years generally have more calls compared to older children and therefore are likely to be exposed more frequently to these medications. يقولون إنه الأطفال تحت سن 6 سنوات عندهم يعني نزلات برد تجيهم أكثر مقارنة بالأطفال أو الأدلت الأكبر، وهم عرضة أكثر لاستخدام الأدوية. are likely to expose more frequently to these medications، يعني هم حياخذوها أكثر frequently لأنه شنو يعني تروحوا تجيهم especially بالشتاء يعني. There is no robust evidence that cold and cough medicine containing the above ingredient work. يعني أيضا قلنا ما عندنا دليل قاطع جازم إنه هذه الأدوية فعلا تقدر تحسن كتحصيل حاصل الكف يعني بشكل نهائي، بالتالي يعني هي عندها شبه بلاسيبو إفكت. قلنا أكيد مو كلها لكن غالبها. They may produce side effects in young children and may cause poisoning if child accidentally swallow more than the recommended dose. طبعا عندهم أعراض جانبية كأنتيكولينرجيك كإريتيشن كدراينس كثير أمور يعني. أيضا البويزنينج قلنا هاي لما يجيني الدخيل أو الصيدلاني اللي آخر مرة قاري بيها لفلت بحياته أو باكيت بحياته كانت من هو دا يتدرب نظرة لمحة ومشاها، فممكن ينطي دراجز أنا شافتها مرات لا تعد بحياتي، ينطي كومبينيشن هذول الاثنين يحتوون على نفس المكونات كلها أو بعضها، فبالتالي صار تداخل. وهو طفل يعني هنا الدوزنج بالأطفال لازم تكون precise، لأنه هذا هو قد التوتال بادي ماس مالته بحيث تخربط له بالدوز. هذا مو أدلت مثلا ممكن تتهاون بال5 سيسي ولا 10 سيسي، هذا طفل حرفيا السيسيات بين كذا وكذا بالنسبة للأدوية تفرق عده. تمام. بعد شنو عندنا
عندنا younger children are less likely to be able to communicate a potential side effect from cough and cold medicine and to ask their parents أو الأقارب مالتهم for help in the same way a child over the age of 6 can. مشكلة التواصل مع الأطفال، يعني الطفل ما يقدر يشرح لك، ما راح يقول لك مثلا هسه تعطيته أنتي كونرجيك هو راح يصير عنده جفاف بالفم ويعطش. الطفل راح يحس أكو يعني مرارة أو ملوحة بحلقه ويعطش، ما يقدر يعبر عن هذا الشعور مثالا يعني، أو يحس احتصار بالتضرر مالته، ما حيعبر عن هذا، وغيرها من الأمور المتعلقة بوصف المرض نفسه أو بسايد افكت مال العلاج، كلها ما راح يقدر يوصل لك إياها. وإذا حتى تاخذها من أقاربه أو الأب والأم ما حيعطوك إياها بالدقة المفصلة كأوتيس. يعني تجي الأم هي أصلا أنا شايفتها بحياتي تجي تقولك طفل يطلعون هم أطفال، أصغر واحد بيهم مثلا فد سنة، أكبر واحد بيهم 12 سنة، كلهم تشاركهم بهذا الشراب يعني. فيفضل إحنا تحت السنوات لهذه الأسباب اللي ذكرتها الأربعة نتجنب إعطاء غالب هاي الأدوية لهم، يعني مثل ما وضحنا أكو فد أسباب فعلا منطقية وتخلي انه من المنطق اكثر علاجها بالطبيب حتى يشيكه يحط له. شفتوا هذا الصوت، غالب الاشياء اللي تاخذوها على شكل اصوات افضل تكتبوها ويزنج ووبينج كذا، تكتبون يمها ساوندز، حتطلع لكم باليوتيوب تطلع لكم فيديوهات قسمين، الفيديو اللي سمعك الصوت من تحت السماعه مع الطبيب، وفيديو طلع لك الطفل او الكبير هو قاعد يعاني من البروبلم، فانتوا اسمعوها اثنيناتها واحكموا وحتشوفون انه فعلا اكو اشياء يعني مو بس اسمع من الأم أو الأب، يمكن الأم والأب عندهم عادي متعودين الطفل ينشل ويطيب وهو الطفل لا واصل مرحلة يعني. فهاي كلها أشياء نخليها في الاعتبار. من الأشياء الحلوة إنه نعرج عليها كالعادة اللي هي الأسئلة اللي يسألها الصيدلاني فيما يخص السؤال من هو المريض، قلنا ليش، لأن ممكن يكون pregnant woman، ممكن يكون child، ممكن يعني يكون شخص elderly عنده diseases وغيرها. منذ متى تعاني؟ قلنا هذا حتنحدد على أساس التايم سكيل، ذا متجاوز أسبوعين ريفيرال. ما هي طبيعة السؤال؟ هذا أهم corner stone question، هذا الحجر اللي تقف عليه الأسئلة، اللي هو جاف لو ببلغم. أوكي جاف وإذا يعني قلنا بلغم، عفوا بلغم، وإذا جاف نسأل هل أكو تحس فشي محبوس بصدرك؟ وبالنسبة إذا قال لي وات إنه شنو لون البلغم، هذا يعني حتى السؤالين يتبع كل نوع. هل تعاني من أمراض أخرى؟ ما هي من الأدوية تستخدمها؟ قلنا منذ متى وأنت تستخدمها، اللي هي قلنا حتى نحدد إذا كان ماخذ علاجات ككف ريميديز وما فايدته، أو دا ياخذ ميديكيشن ثانية كأي سي هي قاعدة سلكف، أو دا ياخذ مثلا أدوية الفد تدلني مثلا عن هو هايبرثيروديزم فلازم أستبعد السمباثومايمتك، أي شيء يحتوي سمباثومايمتك، أو ديابيتس فهم لازم أستبعد السمباثومايمتك، أو مثلا جلوكوما فلازم أستبعد السيتريك أنتيستامين. فهاي الأدوية مالته القطرات أو العلاجات الفموية حتدلني على الديسيز، وبالتالي ممكن تدلني على استبعاد فئة كاملة من الأدوية في مالتي العلاج. أيضا هل استعملت أدوية لعلاج نوبة السعال؟ منذ متى وما هي النتيجة؟ نفس الشيء حكيناه. هل توجد هنالك أعراض أخرى مصاحبة للسعال؟ حمى، تعرق ليلي، صعوبة في التنفس، ألم في الصدر؟ قلنا إنه هاي غالبا ممكن تكون إذا كانت سخونة ويت لوس قلنا وهيموبتايسز وغيرها، ممكن هذه كلاسيكال سيمتومات تي بي، ممكن لا إذا كانت بها ألم بالصدر وكذا ممكن تكون نيمونيا وغيرها من الأمور. فكل هاي النقاط كلها بلا استثناء ريفيرال. هل تختلف شدة السعال في الليل عما هي في النهار خصوصا في الأطفال؟ وتزداد شدة السعال عندك أثناء تمددك في الفراش؟ هذه النقطة كلش مهمة. إذا كان السعال قلنا يجي متكرر بالليل فهاي الأطفال هنا لازم يعني ريفيرال. وإذا كان الشخص تجي نوبة السعال قلنا هو يمدد هذا ممكن عنده مشكلة بالقلب بسبب احتباس السوائل الموجود عنده، دا يضغط على الرئة بالتالي يصير عنده ضيق بالتنفس، أو إذا تجي هو دا يمدد معاها حرقة بمنطقة البايلوريك أو هيك هاي المنطقة اللي فوق المعدة بشوية وتحت الرئة بشوية، المنطقة اللي بيناتهم ممكن إنه هو عنده جرد. هل تدخن؟ وإذا كان مدخنا فما هي طبيعة السعال وهل تغيرت؟ إنه قلنا التدخين بحد ذاته يعتبر precipitating factor لأن تطلع عندنا يعني chronic cough. يضاف عليه إذا صار أكو تغير بطبيعته كلون أو ككمية أو كفريكونسي، فهذا ممكن دلالة على وجود مالجنسي. وبهيك إن شاء الله نكون خلصنا أحد أهم المواضيع بالأوتيسي وورلد اللي هو الكف. في حفظ الله.